أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف وآمنهم من خوف الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. آمنت بالله صدق الله العظيم. آمنت بالله صدق الله العظيم. माशा अल्लाह अज़्ज़ा वजल। अल्लाह पाक आपको मज़ीद कुरान का फ़ैज़ान अता फ़रमाए। आमीन।